فيول 17 على بي واي دي ليوبرد 5 مع الاطوار يوكوهاما مثل ما تشوفون رنجات اصليين يا اخواني. ركبت مع الاكسسوارات خارجيه وداخليه، حتى الكور اسبير باللون الموتر. شوف ما شاء الله كيف طالع حلو، الجناح والاكسسوارات ما شاء الله. شوف الرنجات الفيول الاصليين، شوف كيف طالع حلو، ما تلب برا ولا شيء. مع الاطوار يوكوهاما 17 في تركب. الله يبارك لك.